بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم في كورس الكاتالون ستوديو. الكاتالون ستوديو من الابليكيشنز اللي بقت مشهورة دلوقتي سواء جوه مصر او بره مصر في التست اوتوميشن. لكنه هو اتعمل من اكتر من 3 او 4 سنين. طبعا هو اول ما اتعمل له implementation ما كانش ستيبل، كان في مشاكل كتير. دلوقتي بقى بيسبورت الاي بي اي والويب، وبيستخدم كمان في الموبايل تيستينج. دلوقتي هو بقى ستيبل، بقى فيه كاتالون انجن. ناس كتير بتستخدمه دلوقتي لان هو سيلينيوم بيزد فريم ورك. تقدر ان انت تعمل فيه الحاجات اللي كانت بتتعمل في السيلينيوم بسهولة وبسرعة جدا. انت مش محتاج تعمل امبليمنت لكل حاجة مانيوالي وان ديتيلز، هو بيوفر عليك وقت كبير جدا. علشان كده ناس كتير بدأت تستخدمه، وبيستخدم بروجرامينج لانجوج في السكريبتنج بتاعته، سواء جافا او جروفي. هو بيقدم الجروفي لانجوج كسكريبتنج لانجوج، وبيعتمد على انه هو حاجه اسمها كودلس تيست اوتوميشن. الكودلس الكونسبت نفسه ان انت بتكتب كود او ما بتكتبش كود. لو هتكتب كود فانت بتحتاج تكتب بس الامبلمنتيشن اللي انت محتاج لها، مش كل حاجه هتعملها فروم سكراتش. طيب، لو احنا هنشوف الويب سايت بتاع الكاتالون ستوديو. ده الويب سايت الخاص بالكاتالون ستوديو. ادي هم عملوا طبعا ابديتس جديد، ده فيرجن 7، ده اخر فيرجن. ده كاتالون ستوديو في حاجه اسمها كاتالون تيست اوبس، دي اللي هي فيها الاناليتكس والريبورتس الهيستوري لكل تيست ران. عملوا كاتالون ريكوردر، ده بيساعدنا ان احنا نريكورد سيناريو. طبعا الريكورد ده احنا بنستخدمه بس علشان نعرف سيناريو معين ممكن يتعمل ازاي، لكن هو مش حاجة مش بروفيشنال ان هو يستخدم على طول. وطبعا الكاتليوم دي فريم ورك بيزد على السيلينيوم، هي ميكس ما بين الكاتالون والسيلينيوم. ودي هنا الفيتشر الخاصة بالكاتالون ستوديو نفسه. لو انا عملت سكرول داون هنا هلاقي ان هو بيقولك ان هو اي دي اي، وفي الريكوردر، وعبارة عن فريم ورك. دي الفيتشر بتاعتها، وهو بيمبلمنت في الاكسكيوشن الاوتو ويت، في طبعا سيتنجز خاصة بالبروجكت نفسه. وهنا عندك الاناليتكس اللي خاصة بالريبورتنج، بيعمل ريبورتس شكلها حلوة وجرافس. كمان بيسبورت الجيرا والسي اي سي دي والديف اوبس. دي الانتجريشنز اللي هو بيقدر يشتغل معاها. وهو في دلوقتي بلجنز كتير تقدر تتعامل مع الحاجات الموجودة هنا دي، الجيرا، الكيو تيست، التيست ريلز، وهكذا. ده باختصار بالنسبة للكاتالون ستوديو. احنا هنشوف طبعا تفاصيل كتير بعد كده، ازاي نقدر نستخدم الكاتالون ستوديو ان احنا نقدر نعمل ويب تيست اوتوميشن في الكورس بتاعنا ده. لو انا جيت هنا في طبعا ده الجروفي، البيج بتاعت الجروفي لانجوج. والجروفي لانجوج دي تعتبر رابر للجافا او جي ار اي بيست بروجرامينج لانجوج. دي الاي بي اي دوكيومنتيشن الخاصه بيها، دي تشبه الجافا اي بي اي دوكيومنتيشن. هنا مثلا دي الكلاسز اللي موجوده في الجروفي. طبعا انت تقدر تكتب في وسط كود الجروفي جافا، لان هي اصلا جافا ران تايم لانجويج، زي السكالا طبعا وزي الكوتلين. طبعا دي الحاجات اهي اللي خاصة بيها. الكلاسز دي الباكجز اللي موجودة عندي، تقدر نفس فكرة الجافا بالظبط، بس هما طبعا ضافوا ابديتس ليها او حاجات بتقدر تكتب بسهولة الامبلمنتيشنز اللي انت عايزه. ده كان باختصار introduction للكاتالون ستوديو. وهنشوف بعد كده تفاصيل اكتر عن الابليكيشن وازاي نقدر نستخدمه.